السلام عليكم. في الحلقة ديال اليوم ان شاء الله نحاولوا نديروا التتمة ديال لي تكنيك داناليز دو ليكيليبر فينونسي، وبيان سور هنا تنهضروا على لو بيلان فونكسيونيل سولو لو بلان كونطابل ماروكان. دونك هاد لي تكنيك اللي ديجا شفناهم، دونك كاين ثلاثه ديال لي تكنيك. كاين لو فون دو رولمون فونكسيونيل، لو بوزوان دو فينونسمون جلوبال اي لا تريزوري نيت. دونك في الفيديو السابق كنا شفنا لو فون دو رولمون فونكسيونيل، واليوم ان شاء الله غنشوفوا لو بوزوان دو فينونسمون جلوبال، وفي الحلقه الجايه ان شاء الله نحاولوا نشوفوا لا تريزوري نيت. دونك بالنسبه لو بوزوان دو فينونسمون جلوبال نحاول نشوف اليوم شنو هو لا ديفينيسيون ديالو، شنو هو لو بوزوان وعلاش تنديروه، وشنو هي الطريقه باش كنديرو باش كنكالكوليو، وشنو هما لي زانتربريتاسيون. دونك بالنسبه لي ستوديون سي تري سامبل، لا ريلاسيون سي تري سامبل، مي بالنسبه لي بروفيسيونيل دونك il faut faire attention علاش كنحسبوا هذا البوزوان هذا وشنو هما الحالات. دونك هنا الحاله فاش ممكن نحسبوا فيها البوزوان ان فاش كنطلبوا باغ اكزومبل لا بنك ان ديكوفير ولا شي حاجه، اي حاجه طلبنا لا بنك ولا لا بنك كدير ليفالياسيون ديال لو دوسي ديالنا اوتوماتيكمون راه هما تيشوفوا لهاد المسائل هادو. دونك تيشوفوا يشوفوا واش عندك ان بوزوان دو فينونسمون، كيشوفوا بزاف ديال الحوايج. دونك هنا il faut faire attention لهاد لي زيليمون هادو. دونك قبل ما تعطي انت هذاك لو بيلون لهذاك لو بارتنير بونكير ديالك il faut faire attention. دونك تحسب هاد المسائل ديالك انت قبل ما تعطيهم لو بيلون، او لا دير دي بريكوسيون ديالك، سينو غتعطيهم البيلون يقدروا يردوا لك، يقدروا يرفوزيو لك هذيك لا دوموند اللي انت اصلا حاطها. هذا هو الهدف، ومن بعد غنشوفوا التفصيل. دونك شنو هو البوزوان ديال الفينونسمون جلوبال؟ هنا selon la définition de ça, donc il représente les besoins de financement à court terme d'une entreprise résultant du décalage des flux de trésorerie correspondant aux décaissements et aux encaissements liés à l'activité opérationnelle. دونك هنا لو بوزوان تيمشي على حساب هذاك لو ديكالاج اللي تيكون عندك كونتر لي فلي ديال لا تريزوري. هنا في لي ديكيسمون سير الفلوس اللي خارجين باش ان نفونسو بهم هذاك لي شارج لي ليكسبلوطاسيون، دونك نخلصوا بهم دي فورنيسور او دوطخ ديت. وبالنسبه لي زونكيسمون سير لونكيسمون د لارجون، يعني فاش ندخلوا فلوس وهاد الفلوس تيجيونا من لي كليون ديالنا اللي ديجا بعنا لهم لو برودوي ديالنا او لا لو سيرفيس. هنا نقدر بنقولوا بان كذلك ان لو بوزوان دو فينونسمون جلوبال كوريسبون au volume d'argent nécessaire pour financer ou là pour assurer le fonctionnement normal et continu de l'activité d'entreprise. يعني باش يكون عندك واحد un fonctionnement normal et continu في l'activité ديالك خصك تضبط هاد المسائل هادو. c'est-à-dire ان ديما خص يكون عندك لو كونت، نقدر نقولوا لو كونت كليون او لا لاكتيف سيركيلون toujours supérieur من لو باسيف سيركيلون. وهنا خصك ترد البال، ما يمكنش انك تطلب من واحد بارتنير بانكير باغ اكزومبل ان يعطيك دي فاسيلتي الكيس وانت اصلا عندك دي فورنيسور il ديباس هذا. دونك حتى هما غيشوفوا هاد الكالكول ديالهم ما غاديش يقدروا يزعموا معاك. فين غيزعموا معاك الا باغ اكزومبل لو كونت كليون او لا لي كريونس اللي عندك هما il ديباس هادوك لاكتيف il dépasse le passé circulant. Donc هنا تيكون عندك غير بروبليم au niveau ديال الريكوفرمون، سكيفي عندك لارجون تتسال الناس مي عندك ان بروبليم، كاينه ان كريز ولا دونك يا ان بروبليم au niveau دو ريكوفرمون، اما الفلوس راه عندك خصها يدخلوا. دونك هنا لا بنك تقدر تزعم معاك انا تعطيك دي فاسيلتي كيس ولا تعطيك دوطخ شوز انك باش تساير لاكتيفيتي ديالك وتكمل راه تما يدخلوا لك الفلوس. اما باش انت يكون عندك لي فورنيسور كيتسالوك ولي كليون ما كاينينش اللي يعطوك الفلوس، دونك كونت كليون زيرو او لا فيها ان بتي مونطون ولي فورنيسور افيك دي مليون دو درهم، دونك هنا عندك ان بروبليم. دونك هنا ان بروبليم حتى واحد ما غادي يزعم انه يتونجاجا معاك. دونك توجور خصك تشوف هاد المسائل هادو، راه اي حاجه تيشوفوا الناس لي كريونس اللي عندك بارابور لي ديت، وحتى في الحاله عندك هاد لي كريونس حتى راه كاين دي سوسيتي اللي كيشريو عندك هاد لا كريونس، تقدر يشري عندك كوم دي فاسيلتي كوم ان ديسكونت، كوم كاين دي سوسيتي فاكتورين اللي غيشري عندك هاد لي كريونس ديال وبيان سور افيك دي كوميسيون. دونك بالنسبه لي فونكسيونيل بليتو لي بروفيسيونيل دونك خصهم يردوا البال هاد المسائل هادو باش ان البارتنير ديالك يطلب منك واحد اون سيتياسيون يعني ان بيلون بروفيزوار، دونك كترد البال هاد المسائل هادو.
دونك بالنسبه كيفاش كيتحسب دونك سي سامبل دونك شي حاجه عاد ماشي شي حاجه اللي معقده ولا لا سي سامبل دونك لو بيزوان دو فينونسمون جلوبال اش تيساوي لينا تيساوي هو لاكتيف سيركيلون اور لا تريزوري اللي هو لا كلاس 3 موان لو باسيف سيركيلون اور تريزوري اللي هي لا كلاس 4 دونك فاش نحسبوا هذا نحسبوا هذا لو بيزوان بهاد لا ميثود هادي تلقى 3 كا دونك سوا هذا لو بيزوان دو فينونسمون جلوبال سوبيريور ا 0 سوا انفيريور ا 0 سوا ايغال ا 0 دونك هنا باش نشوفوا الانتربريتاسيون ديال كل وحده فيهم دونك هنا الا كان عندنا هاد لي بيزوان دو فينونسمون جلوبال راه il s'agit d'un besoin à financer c'est-à-dire ان هادوك لي ريسورس ديال لو باسيف سيركيلون راه ما قدروش يفينونسيو لنا هادوك لي زومبلوا ديال لاكتيف سيركيلون اللي هما في لا كلاس 3 وهنا il faut chercher les ressources nécessaires pour satisfaire هاد لو besoin au niveau ديال le fonds de roulement fonctionnel ou au niveau ديال la trésorerie دونك هنا سوا تفينونسيه بالفون دو رولمون اللي عندك او لا تشوف دي ديكوفير بانكير دي فاسيليتي الحاله الثانيه هو فاش يكون عندنا لو بيزوان دو فينونسمون جلوبال نول دونك ايغال زيرو دونك هنا لي ريسورس ديكسبلوطاسيون ils permettent de couvrir les emplois en intégralité donc هنا l'entreprise n'a aucun besoin à financer mais elle ne dispose d'aucun excédent financier دونك حاجه عاديه الحاله الثالثه هو فاش يكون عندنا هذاك لو بيزوان دو فينونسمون جلوبال négatif هنا lorsqu'il est inférieur à 0 c'est-à-dire il s'agit des ressources هنا وهاد la ressource qui permet ou là qui peut être utilisée pour confronter l'équilibre financier de l'entreprise donc ما نشوفوا هنا دونك هنا aucun besoin n'a généré par l'activité et l'excédent des ressources dégagées va permettre d'alimenter la trésorerie de l'entreprise. Donc là, c'est bien. Parce qu'il y a négatif, c'est-à-dire il n'y a pas de besoin. Donc toujours on a un excédent. Mais bien sûr, soit alimenter la trésorerie. Donc à les interprétations d'elle. Donc هنا نشوفوا une petite application نحاولوا على le bilan fonctionnel اللي فيه bien sûr عندنا une partie active partie passif كما العاده l'actif immobilisé l'actif circulant en trésorerie et la trésorerie actif of la partie ديال passif عندنا le financement permanent le passif circulant et la trésorerie passif où le total actif est égal toujours total passif toujours il y a un équilibre donc هنا نشوفوا l'application donc le travail à faire وcalculer le besoin de financement global وهذا l'exercice راه كنا ديجا شفناه في الحلقه اللي فاتت فاش هضرنا على لو فون دو رولمون فونكسيونيل دونك حتى لهنا تنودعكم ونتمنى لكم ونتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لي تكنيك اللي وصلنا لا دوزيام تكنيك وان شاء الله في الحلقه الجايه نهضروا على تروزيام تكنيك اللي غنحاولوا نشوفوها ان لا ميثود كالكوليلا كدار اون دو il y a deux méthodes soit à partir de la trésorerie directement soit à partir من le fonds de roulement avec le besoin donc ميعادنا في الفيديو المقبل ان شاء الله